بسم الله الرحمن الرحيم. جمعية أهل الحديث هي جمعية دعوية خيرية يمتد تاريخها إلى ما قبل استقلال باكستان، فقد كانت من أكبر الجماعات في شبه القارة الهندية، ثم أسست هذه الجمعية بشكل مستقل في باكستان بعد الاستقلال، نظرا لحاجة أهل المنطقة لتعاليم الكتاب والسنة وإلى الدعوة وفق منهج السلف الصالح رحمهم الله. وقد ترأس الجمعية منذ قيامها علماء أجلاء، منهم الشيخ داود غزنوي، والشيخ إسماعيل سلفي، والشيخ حافظ محمد جوندلوي، والشيخ إحسان إلهي ظهير، والشيخ ميا فضل حق، وغيرهم من العلماء رحمهم الله. ويقود الجمعية حاليا البروفيسور ساجد مير كرئيس عام للجمعية، والشيخ الدكتور حافظ عبد الكريم كأمين عام للجمعية حفظهما الله. ولها قيادة تشتمل على أبرز العلماء الباكستانيين، فأعضاء مجلس الشورى يزيدون على 500 عضو من العلماء، ولها فريق كبير منظم يقوم بالمهام المختلفة في سائر أنحاء باكستان. وللجمعية علاقة وطيدة مع علماء المملكة العربية السعودية وحكامها وشعبها، فقد استضاف موحد المملكة العربية السعودية الملك عبد العزيز آل سعود طيب الله ثراه علماء جمعية أهل الحديث بعيد توحيد الدولة السعودية، فقد كانوا من أول مؤيدي الدولة السعودية في شبه القارة الهندية. كما تم تعيين الشيخ إسماعيل بن عبد الواحد الغزنوي مسؤولا عن أمور الحج في عام 27 و900 وألف للميلاد. والجمعية هي التي وقفت مع المملكة العربية السعودية في المحن والأزمات قياما بالواجب الديني والأخلاقي كأزمة الخليج وأزمة اليمن وغيرها. ومن أبرز من وقف هم في الأزمات هم أهل التوحيد والسنة. قامت المسيرات في باكستان غيرة على الحرمين الشريفين وعلى أمنهما واستقرارهما، فتحية للشعب الباكستاني ولأهل الحديث عامة في كل البلاد وفي كل الأقطار، وأهل الكتاب والسنة الذين جعلوا الغيرة على الحرمين الشريفين أساس اهتماماتهم كلها، وهذا من حفظ الله للحرمين الشريفين. فشكرا للشيخ ساجد مير، الشيخ عبد الكريم بخش، وأبو تراب، وجميع الإخوة العاملين في مثل هذه الجمعيات المباركة. ولها جهود كبيرة في تغيير الرأي العام في باكستان وتوحيد كلمتهم في حق حماية مقدسات الإسلام وأرض الحرمين الشريفين، فما زالت تقيم المؤتمرات التاريخية بالتعاون مع مختلف الجماعات الدينية وحضور العلماء والوزراء وضيوف الشرف من المملكة العربية السعودية والدول الإسلامية الأخرى. فلا بد من تضافر الجهود العلمية والدعوية والتعليمية والإعلامية لترسيخ وتعزيز هذا المنهج الثابت في الإسلام، وهو الوسطية والاعتدال. ويشكر لكم هذه التظاهرة الكريمة التي تدل على غيرتكم وعلى حبكم للإسلام والمسلمين وللحرمين الشريفين، فجزاكم الله خيرا. كما أقيمت مؤتمرات عدة على شرف أئمة الحرمين الشريفين، والتي شهدها جمع من العلماء والمسؤولين من داخل باكستان وخارجها، بالإضافة إلى مئات الألوف من الحاضرين. وبحمد الله فقد حققت الجمعية إنجازات كبرى في مجال الدعوة ومساعدة المحتاجين، من أهمها إقامة وفاق المدارس السلفية الذي يهتم بتوحيد مناهج التعليم في المدارس والجامعات، إقامة مئات المدارس والجامعات التي يتخرج فيها مئات الألوف من الطلبة والطالبات بشهادة معتمدة من الحكومة الباكستانية تعادل شهادة الماجستير في العلوم الدينية واللغة العربية، إصدار العديد من المجلات المحلية كمجلة أهل الحديث الأسبوعية التي تنشر منذ أكثر من 4 عقود، ومجلة نداء الإحسان، إقامة العديد من المؤتمرات المحلية والدولية، إقامة نشاطات خيرية كمساعدة الفقراء والمحتاجين وكفالة الأرامل واليتامى وعلاج المرضى ومساعدة المتضررين من الزلازل والفيضانات، فقد كانت في مقدمة المؤسسات الخيرية التي سارعت إلى مساعدة المنكوبين أثناء الفيضانات الحالية
فقسمت موادا غذائية بقيمة 1.5 مليار روبية تقريبا، كما بدأت مشروع إعادة تأهيل الأراضي عن طريق بناء البيوت والمساجد والمدارس، بالإضافة إلى إقامة مستوصفات متجولة وبناء بيوت للمحتاجين. إقامة جمعية الشباب الخاصة لدعوة وتربية وتدريب الناشئين. إقامة جمعية اتحاد المعلمين واتحاد المحامين. وللجمعية ثقلها السياسي في مجلس النواب ومجلس الشيوخ، فالشيخ البروفيسور ساجد مير هو من أعضاء مجلس الشيوخ الباكستاني في دوراته ال4 السابقة ودورته الحالية، والشيخ الدكتور حافظ عبد الكريم هو وزير النقل والمواصلات سابقا. وهذه المكانة سهلت أمر الدعوة إلى الله والنهوض بها في سائر البلاد.